صار في حدا بعتقد لازم يحكي من العالم يلي رجعوا على لبنان. اكيد كتير عالم عايشين بلبنان هلا كانوا عايشين برا، اكيد كتير عالم فيهم يفلوا وما فلوا. انا من العالم اللي قرروا يفلوا، فليت من 5 سنين ورجعت من 6 اشهر. كتير صعب حدا يقرر يرجع على البلد، ما بعرف اذا غلط او صح، بس انا رجعت وعطيت حالي سنة بهيدا البلد. الوضع اللي عم بيصير هلا عمل لي shock، عمل لي عن جد shock كتير كبير، عمل لي shock معنوي، عمل لي shock انه وين كنت عايشة. والاحلى بتعرف شو الاحلى؟ انه بتتلاقى بعد بعالم بقول لك وين رحت؟ على الخليج؟ ما هن صحراء، ما هن مش عايشين، ما ايه، ما محجبوكي؟ لا، ما عملوا كل هول، وامنوا لي عيشة، وامنوا لي كهرباء ومي وتنشيل الزبالة وكل هول الامور. بطلع هلا على الزبالة وبقول ما بعرف شو بدي اقول، عن جد ما بعرف شو بدي اقول. بس حس اقل شيء، يعني الشباب بتطلع بتنضرب، العالم الطالبة مي وكهرباء وتنشيل الزبالة، وعالم عن جد يعني عالم، نحن اكثر عالم educated بالعالم العربي، نحن عملنا كل شيء بالعالم العربي، وانا بقولها وبقولها على راس السطح، وهول كانوا مشاكلي. نحن بننتقد بعضنا كلبنانيه، بس خلي ابن مرة يحكي عن لبنانية، ما بعتقد حدا بيقبل هيدا الشيء. بس قد ايه بعد بدنا ندافع عن حالنا؟ قد ايه؟ صار عندهم جامعات وصار عندهم مدارس، وقتها ما كان عندهم مدارس، نحن كنا عم نتعلم ونعمل ونشيل ونحط. وين صرنا؟ شو نفعنا العلم؟ شو نفعنا؟ بس فسروا لي شو نفعنا؟ كل واحد شهادة 2 و3، وشو بتنتفع؟ تنتفع انه بيجيك حدا على بلدك بيقول لك هول شو زبالة؟ هيدا ال minimum يا جماعة، ال minimum ما عنا اياه، ما عنا اياه. وبعدنا مبسوطين انه نعمل ski وبننزل على البحر، اهم شيء نعمل ski وننزل على البحر، يلي هو practically impossible، خلينا نقول ما بتزبط بين الاثنين. بس ايه احلى نعمل ski ونعمل وننزل على البحر بنفس النهار، على انه يكون عندنا مي، على انه يكون ما في. انا انطر بنطر الكهرباء لتيجي لاقدر دور مية السخنة بالبيت. ليه؟ لانه الموتور بيعطينا اقل من 5 امبير او 10 امبير. ليش؟ ليش بدي انطر انا الكهرباء اللي بتروح والموتور بقرر ما يدوره؟ ليه بدي انا احمل زبالتي؟ ليش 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 هول الامور؟ ليش؟ ليش قبلانين فيها؟ ليش قبلانين بالعالم تندبح على الطريق عادي؟ العالم تعمل اكسيدونات، تنكب بالمهوار، وما حدا، ما حدا يجي يحكي مع الشخص اللي كان سكران وجاي يدهوره. عالم عم بتموت، عالم عم تموت من الجوع، عالم عم تموت من قلة العيش. عن جد نحن عايشين بالعربي مش رح، نحن عايشين من قلة الموت، هيك هيك عايشين، بس مبسوطين. ننزل على الجميزة وعم نخيل على بدارو، نطلع على جبال وبنسهر ونحن بنسكر وبنروح وفينا نشرب ونسوق. هيدا المبسوطين فيه، هيدا المبسوطين فيه، انه انا فوتت امور illegal او ما بعرف. هيدا نحن فخرنا، فخرنا انه نحن بنروح فينا نفوت على حالنا بلد. فوتت معي انا حشيشه، فوتت معي الكول على بلد ما بيسمح الالكول. هول الابهيات تبعنا، هول هن، هيدا نحن، هيدا نحن بنستحق الزبالة، بنستحق ما يكون عندنا كهرباء، بنستحق ما يكون عندنا مي. لانه بس تظهروا وتشوفوا الفلبيني والهندي والافغاني والدنيا كيف عايشين وعقد عايشين، ونحن منخارنا بالسما، وكل حدا بيقول لنا انتم اللبنانية شايفين بحالكم. بس عن جد، عن جد عشو شايفين حالنا؟ عشو؟ عزبلتنا؟ بس قولوا لي عشو؟ عبالي انا اعرف، عبالي حدا يعطيني شي مرة امل اقول منيح رجعت، في امل منكم، في امل. لا بس بكره على الانتخابات ذكروني، وقت امي توعيني لاطلع انتخب اللي هي بدها اياه، وقت اهلكم يوعوكم لتروحوا تنتخبوا اللي بدكم اياه، وقت حالا حدا يجي يدفع لكل عائلتكم لتروحوا تنتخبوا اللي بدهم اياه، وحتعملوها، حتعملوها كرمال 50 دولار رح تعملوها، وصدقوني رح تعملوها، ورح نضلنا شعب بنقول عرب جرب، وبالفخر بنقول نحن مش عرب، نحن فينيقية. ما بدي اعمل rhyming على فينيقية. تصبحوا على الف خير.